الله الرحمن الرحيم. بالنسبه للتيست مود بتاع الغساله ديت، الليفل ووتر مع السبين، تمام، مع الباور، مع الباور ماشي. بتفتح معاك الغساله كده، اللي هو مكتوب عليه الستارت دوت، انت بتضغط عليه ضغطه ولا اتنين كده، خلاص بتعمل فورمات ليها، مفيش فيها مشكله. بعد كده بتجرب بقى ترمبات، يعني ضغطه واحده بتجرب الحار وهاية الميه، تمام. دلوقتي اديها ستارت ولا شيء، بتجرب بقى الشداد بتاع الجير بوكس وبتنشف وكده. يلا الله يوفقك.